النجم يقوي قلبه عالي ويدل دربه، عارف ان اصول اللعبة لعبة كلها فرص. ما عليه من الجدال ما يهمه قيل وقال، قرب ودن وتعال نظر وباوع وبص. وديناها يلا وديناها يا النجم بينا على سما الافلاك، جمعنا يلا جمعنا قولوا سمعنا التقدم. دول عباد الله المخلصين جبناهم سفرة وجينا أرومية. هذا park جنجلي من أحلى الباركات اللي موجودات بالمدينة. أنا صورت فيه فيديو ذاك اليوم ونزلته على القناة. راح نختار لنا مكان هنا ونقعد. jungle يعني غابة، ال park جنجلي يعني شنو؟ مكان الغابي، هيك شيء. فهاي الغابة يعني شيء حلو كلش ومرتب. راح ناخذ لنا مكان بالشعب، اكو مكان خاص للمشاوي، مناقل جاهزة تحتاج بس فحم وصياخة ولحم. الحلوة اذا الولد ما جابوا فحم فاحنا شو نسوي؟ بله بفهمه. نمایشگاه این بره توه. آره توه. ببخشید ما موقع برگشتن میخوایم از بهداری برگردیم. آره میشه برگشت. میشه؟ آره از همینجا آره میشه. خواهش میکنم. ايه بعد شنو؟ احنا متعين هذول المشكلة. هاي شلون هالغابة؟ طلع شهرتك لو يحتاج. هذا دكتور خل ما عاجبكم. مستقبلا ان شاء الله. ها دكاترة المستقبل ايضا. يتونس تونس ايش اللحظة.